نحليها هذه يا يا عمي ربة سهلة. أقواس قزحية وتمائم ليل وزعت شهوته على الساهرين، تحتفين بالرياح بالصقيح خارج الأسوار، ولا سماء اليوم تخرج أثقالها من أقبية سماء عتيقة، لا صحائف ملأ بالغياب ولا ظلال ترتفع في بردة الوقت. على طرف ثوبك الملكي ينام التفاح منتشيا بأنوثته، هناك هناك خارج منظومة الأرض شجرة ترتفع وامرأة تتسع بين الأرض والسماء، غريبة شرائعها ولا أحد يفر من القدر، الكل يردد ما يشبه الأناشيد، وحده حبيبك يغلغل الرمال المالحة على أطراف الرحيل، فاتحا صناديق السعادة على تراتيل المياه وأمواجها الغاضبة. عروس غفت في جنح الظلام صدفة تزغرد للعاشقين، يا ريتا لماذا حين تولد قصائدنا صامتة تتجرد المعاني من دلالاتها، تعتقل الكلمة وعلى هامش مدائن العشق معتوه في بلاد المكفوفين يتلو فرائد الوجد على مسامع الفزعات الوحيدة في العراء. يا ريتا لماذا تطمس مغامرات العشق في ذاكرة جنايتها النسيان، يغادرنا طير السنون معلنا حلول الرحيل ليقفر الربع أهلا وأحبة وبعض حروف غزل. أعلن اللحظة يا ريتا، أعلن اللحظة يا ريتا قبل أن نرتقي سلالم النسيان، لك بيتا في قلبي وآخر في الشعر، لك سماء خفيفة وأقمارا تغني. لماذا؟ لماذا إذن كلما خبأت الأرض جراحها وحلم الشارع بوردة بيضاء تنتفض شهوة الليل على نوافذ الراحلين وتذوي قناديله في غفلة الأمان؟ لا شيء نقوله الآن يا ريتا، لا شيء نقوله الآن يا ريتا، البلاد فكت ضفائرها للذهول، مشاهد منسية تستغيث بالخطى، فمن يغسل فناجيننا المرة يعيد الألوان لتوهجها كي يستكين الفؤاد المضمخ في تقاطيع مغايرة ونفيض بياضا ونخيلا. شكرا.